مكنة تعبئة بودر مقدمة من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر. المكنة موديل 953 بتدي من 30 جرام لحد 1000 جرام. المكنة أوتوماتيك كامل، شغالة بنظام الكهرباء العادية، كهرباء البيت 220. مكنة بسيطة. بنحط احنا البودر، طبعا هي بتعبي النشا، الدقيق، البن، جميع أنواع البودر. بنحط المنتج في الفتحة هنا، تبتدي نظبط الكمية تنزل لي في الكيس. دي الشاشة الرئيسية بتاعتنا. السي ده عداد الأكياس، ال ده الطول الكيسي التقريبي، الاس سرعة المكنة، طبعا هي ستوب دلوقتي عشان المكنة واقفة. البي دي الفوتوسيل، الفوتوسيل ده بيقرا الكيس اوله واخره بحيث ان هو الرسمة تكون في نص الكيس بالظبط. طبعا ده رول تجريبي احنا بنجرب عليه. دي برامج المكنة، عبارة عن 6 برامج. البرنامج الأول طول الكيس، بنظبط منه أول حاجة طول الكيس، الثاني سرعة سحب الورقة، الثالث تشغيل الفوتوسيل. نخش على البرنامج الثاني. البرنامج الثاني ال دي الكمية اللي احنا بنحطها جوه الكيس 395، بس مش معنى كده ان ده الجرامات، يعني مش 395 جرام، ده بيبقى رقم تقريبي للوزن. ال 395 دي بتدينا من في حدود 80 85 جرام. الاس دي توقيت رمي المنتج جوه الكيس. ده تشغيل الاوجر بتاعنا او الجزء اللي بيرمي المنتج. كيو كلير ده عداد الاكياس، بنصفره من هنا. الاون ده ان احنا بنسيف. هنطلع على الشاشه الرئيسيه. احنا عملنا دلوقتي 645 كيس اللي هي الكاونتر ده السي. هنخش جوه، هنعمل لها كلير او مسح، هنطلع بره خالص. السي بصفر. مش تاني. من هنا بنشغل السخانات والهزاز بتاع الجرافطه. يطلع السي دي سي ادجاست، ظبط تباين الشاشه. الاس ده اللغه، ممكن نغير منه اللغه صيني او انجليزي. السخانات هنبتدي نشغل المكنه دلوقتي. ده الجزء الخاص بتقليب المنتج. ده الموتور الخاص بنزول الكميه. اهو الكيس بتاعنا مليان. الرول بيراكب اهو معانا، ندخله جوه الكرافطه، نشغل. نقدر نعبي عليها البودر، جميع انواع البودر، النشا، البن، الدقيق، السكر المطحون. مقدمة من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.